عندما ارحلوا في الصباح، عندما دخلوا غرفتها وجدوها ممددة على فراشها، ساكنة تماما. على صدرها بالقرب من قلبها كتاب تتوسطه زهرة جافة، ترتاح عليه يدها اليمنى وباليسرى تمسك قلمه وصورتها التي رسمها لها ولم يرها أحد غيرهما. كتب على الصورة وجه صغيرة ولم يزد حرفا، وبقيت معها الصورة التي رسم فيها وجهها بخطوط أشبه بموج البحر، وما لامح تحمل ضجيج قلبها الثائر. على مقربة من فراشها هذا الجهاز الذي ينوب عنه وعن كل من عرفتهم، صور الجميع على الشاشة يبتسمون في الفراغ الرقمي. كثيرا ما توهمت وجودهم بجوارها بالفعل، كثيرا ما تبادلت الأحاديث معهم. تنظر لصورتها في المرآة القريبة وتسأل، تبتسم وتنظر لمن على الشاشة المراوغة وتجيب، نظرة على المرآة ونظرة للشاشة، وتجدهم جميعا حولها يملؤون الغرفة. تصطحبهم لغرفة الجلوس، يحتسون القهوة جميعا، تضحك كثيرا معهم. فتخاف أمها من كل هذا الضحك فتستعيذ بالله ويكفون عن الضحك. تنام، تصحو، وتمتد يدها تشغل الجهاز مرة أخرى. ترى أمها تبتسم لها، ترى العائلة مجتمعة مرة أخرى، أبن فضيلة ثورن وحدوتة تركض وراء الفراشات الصفراء، تمسكهن وتفرد أجنحتهن وتحتفظ بهن بين صفحات كتاب يطل عليها من الشاشة المراوغة، يلقي عليها تحية الصباح، يغازلها، يجذبها من شعرها برفق، يحتويها بين ذراعيه فتذوب بينهما، تعد القهوة فيلحق بها، يطوقها من الخلف، يدفن وجهه في شعرها، يقبل عنقها، تتصاعد رائحة القهوة فائرة، تمتد يده لتضغطها إليه أكثر. يتسع الفراغ الرقمي ويختفون الواحدة والآخر، ولكنهم ما زالوا معها على الشاشة المراوغة، لن تتركهم يرحلون أبدا. ولكنه رحلها فجأة وترك لها صورتها التي بهتت مع لونها، لم تعد قادرة على النظر في المرآة لتحادث أحد. الجميع على الشاشة يحفونها وهي عاجزة عن سماعهم أو الحديث معهم. ففي كل مرة تنظر في المرآة لا ترى وجهها هي، بل وجهه هو، تحدثه وتضحك له ولكنه لا يبادرها الحديث، لا يبتسم كما كان يفعل. تدقق النظر في صورته على الشاشة فيدير وجهه إلى الناحية الأخرى، اختفت البسمة من على وجهه، وأصبح متجحما يمسك بسيجارته وينظر بعيدا. ينعكس لون قميصه الأرجواني على عينيها فتبرق دموعها تناجيه، ولكنه ما زال ينظر بعيدا ولا يراها. لم تجد أمامها سوى الفراغ اللامتناهي، كلما ركضت فيه تعود بنفس النقطة، تسير نحو الهاوية المطلقة. أقفلت الشاشة المراوغة، أمسكت بكتاب يضم وردة أهداها لها يوما وصورتها الباهتة، تمددت على الفراش وأطلقت ساقيها للريح، تبتعد عن فراغ وحدتها، تبوب براح الكون تبحث عنه فيه.